طيب بصوا بقى، الفلوج ده غير اي فلوج. احنا معانا دلوقتي معانا عربيه. ايه بقى يا احمد؟ قول لهم كده. اكس هتعمل فيها ايه بقى؟ اندرويد لايت. يلا نوريهم. تعال يلا. هو احمد هو مركب ايه؟ فهمني كده بس. بص يا جدعان، المفروض ان هو كان عامل حد عامل له امبيان دايت مش عارف عند مين، بس مركب حاجه غريبه قوي. طب ايه ده بقى يا احمد؟ ده ايه ده؟ مركب ليد كده بلدي. ده دبل ده ستيكر ده ولا ايه؟ ايه ده بقى؟ وريك ها؟ الله اطلع يا عاشور. اطلع. اطلع مش طالع. اطلع. طبعا دلوقتي احمد حمدي بيفك. سمعني بقى يا احمد. فك يا ابو عم فك. الله ينور. عارف كل حاجه؟ اه لو سمحت ممكن انا كده اشيل لو سمحت. بسم الله الرحمن الرحيم. هتقول لنا اي حاجه يا احمد وانت بتفك؟ فكرة تكون نجبر بالخاطر. ايوه. ماما ربتني مقاتل. ايوه المقاتل. Are you ready؟ Yes we are ready. يلا. Let's go. واحد اثنين ثلاثة هوبا. يا نهار ابيض عليك يا احمد. باستطاعتي ان اهزم العالم. ايوه بس ماما قالت لي لا. ماشي مش عايزين مشاكل. مش عايزين مشاكل. مش عايزين. انت كده مبسوط في اللي انت عملته في العربية؟ يعني فاهم؟ مش اي حاجة. وفي ايه تاني اكتر من كده يعني فاهم؟ واحد اثنين هوبا. ايه ده يا احمد ده؟ مجرم. ده ماما هتعمل لك مشاكل يا احمد كده. لا لا لا. يخرب بيتك. ايه ده يا احمد ده؟ دي عربية اكس 6؟ يعني انت كده المفروض ان انت هترجعها تاني سليمه اصلا؟ مش عارف والله. دي مش بتاعتنا. طب انا ما جتش على الفبره دي بقى يعني. طلعها مش مشكله خلاص يا راجل. كلام فاضي ده شويه يعني حاجات بسيطه. في ايه بقى؟ عمال تقول لي صور مخصوص صور مخصوص. في ايه بقى؟ فهمني كده. انا حاسس ان انا هلاقي كارثه. انا شايف سلوك غريبه كده يا احمد. بص وشرات لحام وقرف. انا بس ابتدي الكبر ماشي ولا يهمك. في بقى حاجه هنا معموله. اه فاكر اللد الارضيه اللي بيركبوه اللي هو الريموت ده؟ اه هو ده. ما تهزرش. مع ان في اوبتيكال هنا ممكن تركب فيه لمبه. ارجع بقى كده. ارجع لك كده ورا. ان لم تستطع ان تهزمهم بذكائك فيمكن ان تهزمهم بايه؟ بغبائك. هو ده شايفينه هنا. عايز افهم سؤال بقى. انت دلوقتي العربيه الاكس 6 دي اللي انتوا شايفينها قدامكم دي بقالك مثلا بتحوالي 10 ساعات بتعملها ليه؟ ايه كل الوقت ده؟ الموضوع كان واخد هوا بس ليه؟ فكره يعني. انا عايز اقول لك يا بتير ان الباب كان هيموت مني. ليه بقى اللي حصل؟ والله بسبب العك بس. خلاص عملنا لها جراحه والدنيا تمام يعني. زي تمام؟ اه زي ما يلا نوري الناس. اتفرجوا على العظمه اللي احمد عملها. يلا بينا.